السلام الغزالات، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بالف خير ان شاء الله يا ربي. اليوم ذكرى المولد النبوي الشريف، كنتمنى لكم ذكرى مولد نبوي شريف سعيده، وكل عام وانتم بخير. ان شاء الله تدخل عليكم بالصحه والسلامه، واي حاجه كتمناوها ان شاء الله الرزق الكثير يخلي لكم العائله ديالكم ويحفظهم وينجيكم من كل شر يا رب. كنشكركم كما العاده على الدعم ديالكم والتعليقات الطيبه اللي كتخليو ليا تحت الفيديوهات اللي كنبارطاجي معكم. كنحاول انني نكون يعني اكتيف ونبارطاجي معكم بزاف ديال لي فيديو ان شاء الله. فاليوم قررت نبارطاجي معكم لا جورني ديالي، واخا هي جورني عاديه يعني ماشي فريمون اليوم نهار العيد، هذه غير الذكرى. فانا كنفطر بوحديتي، فقلت غنصور لكم اليوم شنو غندير باش تشوفوا الجو كيفاش كيكون عندنا في الغربه. ما كاينش الشمس اليوم، دونك هذا الشيء كيزيد ياثر نفسانيا من واحد الجهه. واخا انا كيعجبني هذا الجو، يعني ضروري كتكون الشمس شويه بحال هكا، كتحسي هكا الجو سخون، وهذا كيكون ماشي بحال. المهم راكم فهمتوني شنو بغيت نقول. المهم انا راجلي خدام، ملي ما كيكونش خدام راه الطبله كتكون اكثر من هكا شويه، يعني كنكون دايره الحلوه وداكشي، ولكن الا كان خدام ما يعني تنعكز. درت غير رغيفات درتهم البارح، غادي تسمحوا لي ما صورتهمش، انا عارفاكم كاملين كتسناو الرغايف اللي كندير دابا بلا بلانش ديال اكسيون. والله غير العكزه البنات، ودرتهم حتى لاخر لحظه في الليل وما كان ما نصور الظلام بزاف، وعاد غنشارجي الكاميرا وهذا. سمحوا لي بزاف، راني معكازه مسحوها فيا، ولكن كنوعدكم غادي نصور لكم الطريقه من ا حتى زد. فوالا، وهذيك الكيكه راني مصوراها، جو بونس غادي نحطها ورا هذا الفيديو ولا نكون حطيتها قبل. وصافي هنايا الفرomاج والزبده لا كونفيتور واتاي اللي ما كيخطاش المائده المغربيه بالنعناع. شنو بغيت نقول لكم؟ دونك قلت لكم غنصور لكم حياتي نهاري كمغتربه فهكا في ذكرى المولد النبوي في العيد الكبير، كيفاش كندوزو داكشي فريمون. كاين شي اعياد ما كنحتفلوش بهم لانها بوغ دو بيرسون، ولا واخا تكوني انت وراجلك وليداتك، يعني ما كيجيش نفس، ماشي نفس الاحساس، ماشي نفس العيد. ما عرفتش واش غنقول لكم. المهم الحمد لله. دونك غادي نبارطاجي معكم لا جورني ديالي. الفطور راجلي فاق في الصباح كاس ديال اتاي ومشى مسكين يخدم، وانا فقت على خاطري وداك الشيء، وغادي نفطر وندير الاشغال ديالي العاديه ديال كل نهار. وان شاء الله غندير واحد الرونديفو مع جوج وربع. الطبيله ديال الفطور غادي نوريها لكم عن قرب. ناقصني شي براد في الدوغي، ما عنديش في الذهبي. وصافي دايره هنا واحد الشميعه، وراكم عارفين كلشي على المسمن. وصافي هذا مكان، ونتلاقاو من بعد البنات. غادي يبانوا لكم الورق ديال الشجر بارتو، سي جولي، كيعطي واحد دي كولور، واحد الكونتراكس زوين ديال الخريف. شويه سوفلي شي وحده تقول لي مال هذه كتنج. سي فري جو مارش با اسي، ما كنتمشاش بزاف. ها البوس، هذا البوس ديال لي ليني اللي كيديو هكا من دوار لدوار. كاينه البوس ديال الدوار، كاينه لي غروند لين، وكاينه لي بوس هكا ديال اون فيل. الله يا ربي. دونك الطبيب هو غير هنا. اوف جو ترافيرسي. بنات انا يلاه دخلت للدار، رجعت نصور معكم. المهم ايت صراحه البرد، غير كندخل للدار في هذا الجو هذا كتلبس، بغيت تلبسي غير البيجامه ديالك وتقاشر سخان وتكمشي. داكشي اللي غادي ندير، ما غادي ندير والو. حتى الماعن غسلتهم اليوم، وكنت خليت شي حاجه غتبان لكم ليها فازقه عكست عليهم، غادي نخليهم. غادي دابا ندير شي حاجه سخونه هكا، ندير شوكولا ولا شي كابوتشينو ولا هذا. وصافي جاني شويه جوع الصراحه، حيت تغديت بالزربه، تغديت بالفول من كوب، كليت غير شي شويه، جاني الجوع. وغادي نجلس قدام التلفازه، ما غندير والو، عييت. الخرجه عياتني. ومن طون غادي نهضر لكم على الادويه، انا ماشي طبيبه، غير شي حوايج اللي كيخصو ديما يكونوا عندي. المهم لاسيد فوليك البنات، جو بونس كلكم كتعرفوه،
هذا عطاتو لي على حساب لانيمي. نورمالمون هذا كيعاون ملي كيكون عندك ان بيبي كتكوني حامله ولا هذا كتشربيه، هذا مزيان كيثبت الحمل ومزيان. انا عطاتو ليا بوغ لانيمي نشرب وحده في الصباح. شعري كنت قلت لكم كيطيح بسبب الصباغه او ميم طون ابارامون كيطيح لحقاش عندي نقص في الفيتامين دي. وهادو هما الشواكي اللي قلت لكم البنات، هادو كيتشربوا. هاد لاسيد فوليك جو سي با واش عطاتني كينات ولا كومبريمي ماشي كيتشرب. عطاتني هذا كذلك، هادو ثاني شواكي كيتشربوا، وحده في الصباح. لا ماشي شواكي، كاينه حتى هي طيونا بلان. دونك هادو اللي عطاتني بالنسبه لهذا المونك ديال الفيغ ديال الحديده البنات. هادو غتلاحظوا انها دارت لي واحد البونسمون هنا. انا بالعاني كنت دايره هنايا الفيغني لحقاش ضفري تقسم من هاد الجهه البنات هكا في الوسط، دونك خصني نخليه حتى يطلع. وهذا النقص هو اللي دار لي هذا المشكل في الضفر ديالي. من اول مره يتقسم لي الضفر من الوسط، ما عرفتش واش نتوما فايسي وقعت لكم. مي هاد لي سين اللي كانوا كيتهرسوا لكم الضفر بهذه الطريقه وتيوليو خايبين. المهم انا غير في هاد الضفر هذا اللي وقعت ليا وما كنتش غادي نسولها، هي شافتني كنت دايره ديك الصباغه وديك الجهه طالعه، قالت لي راه سا بو كوزي سا. وكذلك خديت الدواء الحساسيه دابا الحمد لله باقا ما شداتني، ولكن كانوا ما بقاوليش هاد لي ميديكامون. هاد الفابوريزاتور ديال النيف ملي كيكون كيكولي، وهذا الفونتونين راكم كلكم كتعرفوه عطاتها ليا. هاد الكينات هي ديال الحساسيه، ولكن دو بريفيرونس كناخذها انا بالليل لحقاش كدير شويه الصومي، كتجيب النعاس. فوالا هادشي اللي عطاتني في الدواء. وقلت لكم عندي تحليله وعندي اون ايكوغرافي، دونك ان شاء الله غادي نديرهم نهار الخميس في رونديفو. فوالا هذا مكان. دابا غادي نسخن هاد الحليب، ندير شي حاجه سخونه. المهم نتوما معايا. صباح الخير عليكم البنات. اليوم نهار جديد. كنظن غادي نكمل على الفيديو اللي درت البارح لانني ما صورتش بزاف. المهم اليوم نهار جديد، اليوم الاربعاء بحول الله. اش غنقول لكم البنات، ما نعستش البارح. راني قلت لكم المشكل اللي وقع في القناه، ماشي غير في القناه، الايميل، في انستغرام، في الفيسبوك. صايبتي لا توطال البارح البنات. واش غنقول لكم، اول مره يوقع لي بحال هذا المشكل. انا كل شيء ماكتيفيه بالنيميرو التليفون ديالي ودايره ديك الحمايه كامله اللي كيطلبوها في كوسوسوا في القناه ولا في الانستغرام وفي كل شيء. البارح كنت كنزل لكم اون فيديو وقع لي مشكل 3 المرات وهي كتقطع، قلت ربما الكونيكسيون. المره الثالثه جاني ميساج افيشا ليا في ليكرون ديال التليفون كوم كوا كو انا تكونيكتيت في غوان. المهم التليفون كان بعيد، انا كنت قدام البيسي، سمعت ديك النوتيفيكاسيون عرفتها ماشي ميساج، شي ميزاجور اولا شي حاجه خاصه بالتليفون. كنمشي كنلقى وي او نو واش نتيا اللي تكونيكتيتي في غوان. عرفتي لا بانيك توتال، حيت هذيك القضيه ملي كنكون مثلا في المغرب اولا حتى هنايا الا تكونيكتيت مشي اباراي ما مسجلاهاش انايا كيديتيكتيها اوتوماتيكمون. دونك تكتبات ليا الاسم ديال المدينه والبلاصه والساعه، لا بيرسون بغى المهم بغى ولا دخل من غوان. واش غنقول لكم البنات البانيك توتال، يديا بردوا عليا البنات وقلبي بدا كيضرب. وديك الفيديو كنت عاود نزلتها المره الثالثه كتنزل، كنبقى فيها والو وما كنتش عارفه واش غتحط ولا لا. كنشوف دي فيديو تحيدات منهم لا مونيتيزاسيون. المونيتيزاسيون يعني الفيديو فيها الاشهار هو اللي كنتخلصوا عليه. الفيديوهات تحيدت منهم لا مونيتيزاسيون، يعني القناه ما بقاتش مونيتيزي. واش غنقول لكم، وشي فيديوهات بداو كيوليو ليا من البوبليك تيوليو بريفي. عرفتي اش غنقول لكم البنات، صافي ما بقيت فاهمه والو. انا كنقول شي مشكل في شي ميزاجور اولا انا راني كنخربق وكليكيت على شي حاجه صافي بقيت المهم باغيين نبدل لي كود وما عارفاش واش نديكونيكتا ولا ما ديكونيكتاش. جو بونس الفيديو تحطات ديك اللحظه ديكونيكتا لي اليوتيوب من البيسي، صافي تما قلت صافي القناه مشات. اش غنقول لكم، ولكن في التليفون باقا داخله. التليفون ما كانش عندي فيه هذا المشكل. هو يجيني واحد شويه جاني واحد الميساج البنات، كنلقى جوج ديال لي ميساج مع الانستغرام كوم كوا يعني كيطلبوا
كود جديد. انا الانستغرام داخله ليه ديما من التليفون ديالي وما طالباش كود جديد، الكود عارفاه باغ كور ودايره السيكوريتي الانستغرام. ملي شفت دوك جوج الميساجات ثاني زاد الماء برد ليا في الركابي كما كنقولوا. كنقول راجلي صافي القناه مشات، ما نكذبش عليكم تفكرت هذيك تماره البنات ظهري كيضرني، ماشي تماره ظهري كيضرني. انا هادشي جو في باغ بليزير اولا، وظهري كيضرني وكندير المونتاج وكنصور، يعني كاين واحد النوع ديال الخدمه لداخل. قناتي ماشي كبيره، انا متفقه معاكم 20000 ابوني ماشي بزاف، ولكن بالنسبه لي انا راه بزاف. راه ملي كيجيني 100 ميساج ولا كتجيني 100 لايك ولا 200 لايك، بالنسبه لي انا راه بزاف، راه ماشي اي شي واحد يقدر يوصل ليه. راه البنات اللي باديه القنوات راهم عارفين هادشي مزيان. كتبداي في الاول يلاه كيكون عندك 30 فيو 40 فيو 50 فيو، كتبقاي تبارطاجي وتقلبي على لي زابوني. راه سي با ايفيدون البنات، ماشي قناه كبيره، ولكن نقول لكم حسيت بالحقره، حسيت بالحقره. القناه ما كبيراش وبغاو يديوها دابا وبغاو يديو لي الميل وكل شيء. صافي هادشي بقيت كنشوف قدامي، وراجلي كيقول لي ما راه غترجعي، واخا يديوها لك غترجعي. قلت له المهم انا دايره داكشي بالتليفون هادي، نقدر نعاود نرجع الا مشى ليا هادشي. واش غنقول لكم البنات، في الاخر بقيت كنقول صافي الا ما فيهاش الخير راه ما غاديش ترجع، ولا فيها الخير راه غادي ترجع. ايوا البارح صافي قلت لراجلي صافي خليني، سديت عليا الباب ديال البيت وبدلت، بقيت كنبدل في الكودات. والمشكله بداك الالهام اللي جاني الكود اللي كنبدلو ما كنعقلش عليه واخا كنكتبها البنات ملي كنجي نديرو ما تيخدمش. لا بانيك صافي، ملي كتشوفي راسك متزيرتي بواحد الحاجه كتلفي. ربي يحفظ صافي البنات. انا غير اللي بغيت نقول، واخا كون كانت غتمشي القناه ما عرفت يمكن نقدر نكون عاودتها، ولكن هكا كنبقى فيا الحال. كانت غتمشي كاينه شويه ديال الخدمه البنات، فيديو على الاخر كنحاول نخدم فيه، كنحاول نجيب شي حاجه جديده، كنحاول هادي. اش غنقول لكم، الله يهدي ما خلق. وصافي هاد لاطاك هادي ما جاتش غير هكاك. ونسيت من مور الانستغرام صافي ما درت والو، لان كي ملي ما كتجاوبيش على الميل يعني راكي ماشي نتيا. من غير داك الاولاني اللي جاني على الايميل ديال القناه خاصك ديري نو، انا راه ما درت لا نو لا والو، طفيت هبطت هذيك حيت ما تقتش، قلت يمكن هذا ماشي حتى جوجل. ثاني ميساج الفيسبوك كوم كوا انني كندوموندي كود جديد، وانا الفيسبوك انا داخله له 24 ساعه على 24 ساعه، حياتي كامله البنات في الانترنت. ما بغيتش نطول في هاد الهضره، غادي نوجد الفطور، عندي الدويات نفطر. خديت هذاك الدواء اللي كناخذ دابا ديال، هضرت بزاف ما عرفتش واش نقدر نقص من هاد المقدمه. هذا ديال التيرويد البنات، خصني ناخذو غير شهر باش تقاد، لان ما عنديش بزاف ديال فيها مشكل بزاف. وهادو بالنسبه للظفار اللي كيتهرسوا ليا والنقص ديال الحديد، هاد الشواكي هادو كل 15 يوم ناخذ وحده، عندي جوج. فوالا هادو غناخذهم وغادي نصايب القهوه ديالي. صافي يا بنات، هذا هو الفطور ديالي ديال نهار اليوم، قهوه حليب والخبز الزبده ولا كونفيتور و4 ديال الكيلات حتى هما داخلين في الفطور. المهم غادي نفطر. بغيت نقول لكم ما كاينش شي بروغرام اليوم، شي حاجه زعما الخروج اولا التغذيه، مي ان شاء الله ناويه ندير الحريره الا ما بدلتش زعما الراي ديالي غادي ندير الحريره. عندي الكرافس، عندي كلشي تشهيت حريره وصافي، والميناج العادي في الدار وصافي. هادشي اللي غادي ندير اليوم. فوالا نتلاقاو من بعد. ورجعت معكم البنات، ما بقيتش عاود صورت لحقاش راكم عارفين مع الجميع ومع فطرت معطله، فخديت الوقت ديالي وجاوبتكم شويه على التعاليق. دابا غادي نوجد العشاء، غادي ندير الحريره نغرفقها بشي حاجه ضروري. دونك الحريره واخا ما مقوماش عندي، ما عنديش العدس، ما عنديش اللحم، انا دائما كنديرها تقريبا بلا اللحم. المهم العدس اهم حاجه ما عنديش، غنديرها بداكشي اللي عندي. دونك غادي نوريكم الطريقه فيت في الفيديو بلا ما نشرح لكم، يعني غتشوفوا المكونات. دونك اون جينيرال المكونات اللي كاينين، كاينه البصله محكوكه ولا مطحونه، كاينه مطيشه. هنا خلطت مطيشه عندي كانت طايبه وحمراء، الا ما كانتش حمراء ما كتجيش زوينه، كتكون الخضراء كتجي خايبه في الحريره. المهم واحد جوج مطيشات كانوا عندي طحنتهم مع العلبه ديال الطماطم اللي كتكون كتباع على قدها وكنطحنوها حنايا راسنا. وهنايا عندي الكرافس، عندي هنايا الشعريه، ماشي الصفه، الشعريه العاديه.
عندي الحمص. هاد الحريره اكسبريس، ما كنديرهاش بالحمص اللي كيكون زعما عاد في الزكتو تيكون جاف. هذا كيكون واجد راه مسلوق، هذا كنديروه حتى الاخر. شويه ديال الزيت ومركز الطماطم اللي دايره في هاد الطاسه هذه. بالنسبه للعطريه، سكينجبير، البزار، الخرقوم، الملح، ضامد البنه ديال السمن، وواحد ضامد البنه ديال الكرافس باش يزيد يبننها. ما عنديش ضامد البنه ديال اللحم اولا الدجاج، دونك غنخليها غير بهذا الشيء هذا. وهنايا عندي القزبر والمعدنوس كما كتشوفوا مجمد عليها. كنقول لكم اكسبريس لان كلشي ما مقوماش فريمون على حقها وطريقها. وهنايا كندير واحد القطيره ديال الملون غذائي، ما بغيتو ما ديروش. كذلك اللي كتعجبو القرفه في الحريره يدير واحد العويد صغير، انا ما كتعجبنيش نهائيا. دونك غادي ندوز الطريقه ديال التحضير. هاد الحريره كتحضر دغيا. هاد الحمص ما عرفتش خرج الهضره، ما كتبغيش تخرج لي اليوم. الحمص البنات يعني ديجا مسلوق، كلشي كنوجدو قبل. هذه كنطحنها في مولينكس مع معلقه ديال الماء دغيا. هذا عاوتاني طحنته في الروبو. ومطيشه كذلك هذه كتكون واجده، قلت لكم كتكون على قدها، كتباع في لي بواط، راني كنوريه لكم في المشتريات، غير كتمولينيوها وصافي. يعني كلشي واجد. وهذا كان عندي اصلا في الكونجيلاتور. دونك ندوز بلا ما نطول عليكم. بطبيعه الحال ما ذكرتش الطحين باش ندور الحريره، راه كلشي كيعرف يدير الحريره. المهم غادي ندير شويه ديال الزيت. صافي الكوكوط ديالي سديت عليها نخليها حتى تصفر، من بعد نرجع نكمل معكم الطريقه. دابا غادي نمشي ان شاء الله باش ندير الزيوت لشعري ان شاء الله، باغي نغسلو اليوم. مؤخرا مابقيتش كندير ليه البروشينغ بزاف البنات، سورتو انه كيطيح ليا وبزاف ديال. المهم راني عاودت لكم وكناخذ دوك الفيتامينات باش ينقص ليا من التساقط ديال الشعر. غادي نوريكم الزيوت لانكم كتسولوني بزاف. شعري الصراحه غدا وكيطوال ما شاء الله تبارك الله، غدا وكيطوال. ما غنبخلش عليكم داكشي اللي كنستعملو. وكذلك راني موعداكم بواحد الفيديو فيها الروتين من الشامبوان حتى لاخر حاجه كنستعملها في شعري وكاع لي جيست اللي كندير ليهم. ان شاء الله غادي نبارطاجيها معكم قريب بزاف. بالنسبه للزيوت اللي درت شعريه البنات، هذا راه فايت هضرت لكم عليه ديال نيوكس. هذا للشعر المتضرر كيصلح حتى الذات يعني بزاف ديال الحوايج. مي انا كنستعملو خصيصا لشعري، فيه الريحه زوينه ديال العسل، كيرطب الزغبه ديال الشعر وكينقص من دوك الاضرار والتقصفات. هذا عند نيوكس. بالنسبه للسيروم اللي كنستعمل حاليا هو هذا اللي كنت وصلت به من عند هير جاز، هو الشامبوان كنستعمل لاغام كامله. وهذا فيه الريحه غزاله البنات، يعني الا قدرتوا تلقاوه الناس اللي هنا في فرنسا غيلقاو في الموقع ديالهم في الانترنت. سينو ما عرفتش فين تلقاوه في المغرب البنات، ولكن الريحه فيه زوينه. وفيه قطاره هنايا، يعني كتاخذوا بالقطاره الكميه وكدهنوا الشعر. هذا كيعطي لا بريونس والريحه زوينه، الزغبه كتبقى سوبل. فوالا. و البرودوي اللي زعما فريمون البنات هذا، ما عمرني ما استعملت هذا النوع ديال الزيت. هذا البنات الزيت ديال القنب الهندي،
بالعربيه جو بونس. الا قلبتوا في جوجل اولا في يوتيوب النيت غتلقاو المنافع ديالو جد عديده. يعني زيت الحشيش حشيشه مي ما تكثروش منه البنات، لان كيقول لك يقدر يكون عنده اضرار جانبيه. كنحاول انها الكاميرا تخدم الزوم. لويل دو شونفر زوين بزاف البنات، كيدار غير في لي غاسين ماشي الشعر كامل، كيعاون الشعر باش يطلع، كيكثروا وكيطولوا. زوين بزاف. النهار بديت كنستعملوه البنات عجبني، وهو راه ثقيل داير بحال زيت الخروع. كديروه في الفروه ديال الراس في دوك الشقيقات ديال الشعر كاملين في الفرقات، وكتخليوه من بعد كتغسلوا شعركم. انا كنديرو هو، وكندير نيوكس في شعري كامل الزغبات كاملين، وملي كنغسل وكنسالي عاد كندير السيروم، سواء كنت غاديه نصايبو ولا ما غاديش نصايبو. غادي نحاول نزومي لكم هاد الماركه جولي دار، مي تقدروا تشريوه يعني يكون طبيعي عند العشاب ماشي معشابه، يعني اللي تكون مضمونه. زيت الحشيش او زيت القنب الهندي، هادو هما لي برودوي البنات بالنسبه للزيوت. وان شاء الله كما وعدتكم غادي ندير لكم فيديو خاصه بالروتين ديال الشعر ديالي الحالي، كيفاش كنعتني به، شنو هما لي برودوي اللي كنستعمل. صافي البنات، الحريره ديالي تقريبا راه واجده. زدت ليها مطيشه حمراء كونسونطري طوماط، وزدت ليها من بعد الفيرميسيل الشعريه، وصافي خليتها تزيد تطبخ. في الاول ملي تبغيو ديروها ما ديروش زيت بزاف، انا فوتت يدي شويه في الزيت. دونك حداو مع هاد القضيه هادي. راني قلت لكم هاد الحريره غير ديال الزربه وديال داكشي اللي كاين. المهم راجلي قرب يدخل، خاصني نوجد اتاي لحقاش غيجي معاه صاحبو. هنا غادي تشوفوا كان عندي المسمن في المجمد، جبدته وخليته يطلق وصافي سخنته، وغادي ندير اتاي فيت في. صافي كلشي واجد. دابا غير الماء راه طاب، غادي نطيب اتاي وصافي. بالنسبه للحريره البنات صافي ها هي طابت. انا كنخليها شويه ثقيله لانني غادي ناكل فيها غير بوحدي، فمن بعد كنزيد ليها غير شويه ديال الماء صافي. المهم الحريره ها هي واجده. دابا غادي نمشي باش نوجد الطبيله ديال الكسكروط. صافي هذا هو الكسكروط البنات. راجلي الله يصونا دابا راه طالع في الدروج مسكين في السيزيام ايطاج. غادي نحط لهم يديروا كسكروط، وانا غادي ندور بهاد الكوزينه هما ينجمعوا عليا، ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. العشاء غادي ندير واحد البيتزا فيت في اللي غادي نقدمها ان شاء الله مع الحريره. المهم البنات هنا غيبان لكم كنوجد البيتزا. اون فوا كنجلس صافي العكزه كنشد التليفون اولا نتفرج في شي حاجه، صافي كتحلى ليا ديك الجلسه وصافي كنسى نوض نقضي شغلي. ما راني باقا ما غسلتهم. دونك هنا عندي اون بات بريزي هي اللي غادي نستعمل. ممكن ديروا فويتي، انا قليل فاش كندير لاباط انايا النيت كنديرها البيتزا. شي مرات كنتشهى هذيك لاباط ديال الدار، ولكن الاغلبيه ديال الاحيان كندير هذه ماري. البنات اللي كيسولوني ماري كتكون في لي غروند سورفاس، كنلقاها في لو كلير في سوبيرو، كتلقاو المرمله يعني كتلقاو البريزي صابلي والفويتي، وكتلقاو المدوره وكتلقاو المربعه.
هنا كانت عندي بطاطا بقات ليا مسلوقه، غادي ندير بيتزا اباز دو كريم فريش، يعني غتكون بكريمه البيضاء ماشي مطيشه، شي حاجه ديال فيت في خفيفه اللي نقدروا ناكلوها مع الحريره ان شاء الله. المهم الطريقه جات سهله. دابا انا وجدت لاباط، غادي نشحر شويه ديال البصله. دونك هنايا درت شويه ديال الزيت يسخن مي فريمون شويه، وغادي نشحر البصله. وإلا عندكم لي لاردون فومي اولا شاركوتري فومي حلال كتجي زوينه. انا غندير اليوم غير الكاشير هو اللي عندي، كتجي زوينه بزاف. فاش كنكومونديو لي بيتزا دائما كناخذ هذا النوع ديال لي بيتزا اللي كتكون فيهم الكريمه اباز دو كريم بلانش، كتجيني احسن من مطيشه. ضفت بطبيعه الحال شويه ديال الملحه. دابا غادي ناخذ الكاشير، نقدروا نزيدوه من بعد، انا كنفضل نديرو دابا هكا حتى هو كنديرو على شكل طولي. صافي هنا غادي ناخذ الكريم فريش وغادي نقليها. كتعجبني انا هاد البيتزا، وكتعجبني بيتزا غاكليت، وكتعجبني بيتزا طارتيفليت، وبيتزا انديان فيها الدجاج كتجي فيه ديك النسمه ديال الكوري، حتى هما كلهم كيكونوا بلا كريم. صافي دابا غادي نستف البطاطا، واحد جوج ولا ثلاثه البطاطات. انا اصلا كانت عندي، كنا درنا اون غاكليت وبقات عندي. فوالا غادي ندير رشيشه ديال الملح على البطاطا، مي فريمون غير شويه ماشي مسوسه. ودابا غادي ندير الخليط ديال البصله و الكاشير. غنستعمل يدي. هنايا ديك الكريمه اللي بقات لي يعني جريتها واحد شويه خففتها، غادي نزيدها. ماشي ضروري البنات، هادو غير اضافات، هادو الاضافات ديالي. فوالا صافي. دابا غادي ندير الفرomاج. انا بقى لي هذا ديال الموزاريلا هو اللي غادي نستعمل. تقدروا ديروا الغوبلوشون كيجي زوين. المهم راكم عارفين ابوطرو صوص.
اللي ما عندكمش ما ديروهاش، ولا عندكم شي حاجه اخرى عوضوها بها. اي فوالا، يعني داكشي كامل اللي كان باقي خويتو. بالنسبه للبيضه غادي نديرها الوسط، صافي. دابا غادي ندخلها الفران وصافي. هذه هي البيتزا اللي خرجتها من الفران. هنايا غنزيد نحمرها غير شي شويه لحقاش هادي راه باط بغيزي، حتى نبغيو ناكلوها ونحمرها شويه من الجناب وصافي. ودابا البنات صافي، دابا جا وقت ديال العشاء. كما شفتوا حضرت معكم الحريره اللي درتها بطريقه سريعه واللي ما فيهاش العدس. كنأكد كل واحد الطريقه ديالو، المهم انا هاد الطريقه كتسلكني ملي كنكون مزروبه. ودرت معكم هاد البيتزا هذه اللي كتجي زوينه فيها البطاطا، كانت شايطه ليا البطاطا وقلت نبارطاجيها معكم. شويه ديال التمر بطبيعه الحال، المهم حطيت هكا الزلايف، وهنايا شويه ديال دانون وصافي. راني جمعت شويه، حاولت نجمع البوطاجي، ما غسلتش غير هذه لاكازينيير عجزت عليها حتى الغدا ان شاء الله ونغسلها. نيت عندي الكوكوط خصني نغسلها. حيدت ديك الحريره اللي بقات باش نديرها في الكونجيلاتور تنشربها من بعد وصافي. هذا مكان غادي نقسم معكم هاد الشليوه. راه ما عنديش مع التقسيمه البنات، كنحبش نقسم الحاجه وتهرس ليا، احسن نبدا من هاد الشيء. اب البطاطا دغيا نوريكم واحد الطريف كتجي زوينه البنات. جربوها ببطاطا، وكما قلت لكم الا عندكم اللحم المدخن اولا لي لاغدا ان شاء الله غادي نعاود نديرها لكم، نصورها لكم يعني اون ديتاي، ونحاول ندير لكم حتى لاباط ديال الدار. دائما كندير لكم لاباط واجده، لانني ما عنديش نكذب عليكم، حنا كنستعملوا لاباط واجده بزاف هنا الاغلبيه ديال الناس، حيت كاينين الماركه مزيانه وكتصدق زوينه. يعني داك الوقت اللي غتجلسي تعجني فيه كتاخدي لاباط واجده، وهي الصراحه ما كاينش محسن انك تصايبي الحاجه بيديك وتعرفي شنو فيها، ولكن هذه بوغ لو ديباناج. مي انا الديباناج عندي دائما بيني وبينكم. فوالا هذا هو العشاء ديالنا البنات. كنشكركم على المتابعه. الا تسنيتوا حتى لحد هاد يعني الا بقيتوا حتى لهاد اللحظه هذه كتشوفوا لا فيديو، يعني انكم مستمتعين. كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم، كل مره كنقولها ونعاود نقولها، واخا نشكر حتى الغدا ما غاديش نسالي، كل وحده بسميتها. شكرا بزاف، شكرا على الدعم ديالكم، على التعليق ديالكم، على اي كلمه طيبه كتخليوها في حقي. ان شاء الله مازال نعطيكم بزاف ديال الحوايج، وكنتمنى انكم تجربوا هاد لاغوسات هادي. كنقول لكم بسلام عليكم، الى الفيديو القادم ان شاء الله.